ساره، بكل صراحه، تاذيتي من هضره الناس؟ Bien sûr، بزاف يا خويا بلال، بزاف بزاف. ما نقدرش نقول لك شحال. كاين ناس الحق شغل tellement يحبوني، tellement jamais يبينوا لي، منهم فاميلتي منهم، وكاين ناس ما نسمح لهمش يا خويا بلال، parce que هذا واش صرا ماشي انا هي الغلطه، انا ضحية برك. كاين بزاف عباد ما نسمح لهمش يا خويا بلال. معليش. اديت بزاف، ادوني بزاف من جرتها.